السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن كنتم من متتبعي الجدد لقناة الجديد سبورتس، فلا تبخلوا علينا بالاشتراك وتفعيل الجرس. دارت مجموعة من عائلة اللعابة ديال المنتخب الوطني المغربي زيارة لبعثة l'équipe nationale البارح الخميس، باش يرفعوا من معنويات ولادهم ويهزوا لهم ال moral قبل ماتش بلجيكا في الجولة الثانية من كأس العالم قطر 2022. الطاقم التقني ديال المنتخب الوطني المغربي بقيادة وليد الركراكي والتشاور مع الجامعة بادروا وعيطوا لعائلة اللعابة وصحابهم اللي كاينين في قطر باش يزوروهم، مكافأة لهم على الماتش الكبير اللي داروا ضد كرواتيا، وباش يهزوا لهم ال moral ويزيدوا يقويوهم. ويواصل المنتخب الوطني المغربي الاستعدادات ديالو الماتش بلجيكا اللي غادي يتلعب ال week-end الجاي، وغادي يدير حصة تدريبية الجمعة غادي يشارك فيها كل شيء الا نصير مزراوي واشرف حكيمي، اللي ما غادي يكونوا مسموح لهم بالمشاركة حتى يشوفهم الطبيب.